ربنا يشفيك ويعافيه نركب لك كل كوز وحمد ما نفك عنه بسلامة عليه ربنا يشفيك ويعافيه يا رب العالمين. تبعين تروح سوى الله في البيت ولا في مستشفى ما شو تهدى ما يكون نهدى مش قادر خلق بلا رب نشفى يقولك ازاك يا مام ازاك يا حاج ربنا يتم شفاك على خير يا رب ربنا يا امك بالسلام يا رب يتم شفاك على خير ازيك يا عسل؟ السلام عليكم. ربنا يشفيك يا رب، قد ربنا يشفيك. رب يشفيك ما طولش عليك يا رب. ربنا يفك عنه. عشان ما مطولش عليه. حتى الله يا رب. الحمد لله، الحمد لله والشكر لله، قول احمد ربي. اشتقيني، الحمد لله. الحمد لله. العين. تفضل يا عسل. ربنا يسهل لك. لا ده يا شيخ هذا فلوس زي اللي منصور. لك احلى كلمه عيال عود في وسط عيال ده نهار ما يقعد وسط عيال وسلم الدنيا وما فيه ربنا يشفيك ويعافيك القرش اللي هتاخده كله هيروح في الحال كده ربنا يشفيك ويعافيك العلاج والغم والعلاج والعين العين مش سايباه والعين مش سايباه يقعد وسط عيالك ربنا يشفيه ويعافيه يا رب كل ربع بطنه وقعد في وسط ربع لا بياكل احسن اكل والله الواحد ياكل ربع بطن ويعيش في بلده كلها بلدنا يا رب ربنا يشفيك ويعافيه ده قرش منحوز عليه كده ليه العين عليه ربنا يحفظهم كل سوء اخوات العين على زوامال قوي ولا ربنا يحفظهم كل سوء ولا من حلاوته فاضل في حاجه الحمد لله حلوهم بذكر الله وصلاة على رسول الله ربنا يستر وياك يا رب يشفي ويعافيه ربنا يشفيك يا رب ألف سلامة عليك حق رضا وأنت في المستشفى ولا إيه؟ ربنا يشفيك ويعافيه روح أقول لك روح تقولي لي لا في المستشفى أعمل العملية وروح أعمل العملية ربنا يقومك منها بالسلام يعني بيعملوها بتاع برضو بمطمر برضو مستمر وشريح شريحة ومطمير ربنا يشفيك كان غم ما العظمة مكسورة كتفي ربنا كبير تمام مصامي يدي الأرض ربنا يشفي ويعافيك يا رب لله يا رب.